نفسك منو حيعرف؟ اكيد. إيه. مبارك لخطوبه ساندي. ساندي من الاعلام تسلم. الجميل او الفنان الجميل اكيد، تحياتنا أحمد لهم. الخفاجي. إيه. صار نسيبكم اليوم احمد الخفاجي، لو يخون اختك شو تسوون؟ يخونها؟ ايه. يعني شلون تشوف احمد الخفاجي كنسيب؟ مو هو اذا خانها انا ما اقدر اتدخل. شنو العهود او شنو المواثيق اللي نعطاكم اياها انه ما راح يفسخ الخطوبة؟ ما يفسخ الخطوبه، وليش خطب اصلا حتى يفسخ؟ مو فسخ مرتين يمكن قبل. اي، مو يعني احنا نعرف بالاثنين شو يصير بيناتهم. ايه. لا شنو الضمانات اللي زين نعطاكم اياها؟ ليش احنا نسمع بس احنا دائما بينا مشكلة بالوسط الفني، حتى انت بيك مشكلة اللي هي انه انت ما تسمع من طرفين. زين، بس سؤال، شنو الضمانات اللي نعطاكم اياها كرجل اتى وهو فاسخ خطوبتين؟ شنو الضمانات اللي نعطاها لبنتكم؟ ضمانه يعني انطى كلمه، الولد دق الباب، بعدين احمد وساندي ما بيناتهم علاقه، للعلم. نعم، كان زواج تقليدي؟ يعني ايه، انا كنت ببيتي. شنو المؤخر اللي نزلت كتبه أحمد؟ لقيته دا يطلب، ما عندنا احنا هيك اشياء. شو عندكم اشياء من احنا ما نطلب مؤخر. ايش تطلبون؟ عيب. ايش تطلبون؟ يعني مثلا هو راح ياخذها. إيه. هو المؤخر بجيبي لو بجيب والدتي؟ انت كنت انطى مؤخر. ما احنا ما نخلي، هو الرجال اللي يخلي. هسه حسين نفس الشيء، احنا هو ما كيف؟ قلنا له طبعا. مثلا هسه حسين اول شوف اول زين بدايات مؤخرك انت؟ 5 ملايين. بس؟ ايه. مو قليل فنانة بحجم 5 ملايين؟ لا، شو له دخل يعني؟ وانت عبالك مثلا لا سامح الله اذا انا طلقت هاخذ اكيد اقساط وما والله أعرف تاخذيها شنو. من عينه. لا لا. حتى لو كان لا. أقساط. لا. زين، اذا احمد ما كاتب شيء عليكم؟ لا لا لا. احنا حتى من البداية قلنا له هاي حتكون مرتك. انت شو تجيب لها هذا الكم. شلون تشوفينه كزوج ان شاء الله؟ شنو حتى السؤال أحمد. خفيف على القلب، حباب احمد. جميل. ورده اي الله يعني يوفقه. وطيب واهله ناس، يعني اول شيء تحياتي لوالدته، كلش انسانه راقية وحلوه وروحها حلوة. اكيد. اي يعني حبابين بشكل. انت مو انا حتى اغادر السؤال الاخر، اكيد انا اتمنى له حياة زوجيه سعيدة اكيد. امين يا انت رب. مو ويا الضمانات؟ لا طبعا. مو صاحبنا مو امان، مو نشوفه احنا؟ لا، ما اقدر اقول عليه هيك باع. شوف، مو المشكلة الناس اذا تعاشر واحد تعرفه. صحيح والله. بس احنا بالنسبة لي احنا ما نعاشر، ليش احنا ك social media احنا قاعد نشوف ظاهريا اللي يصير من تشوفون خلاف الظاهري، إيه. بعد الطلاق إيه. من نطلع social media قبل انت كذا وهي هذا تقول انت الغلط، كذا وانت شفت؟ كذا، انت مع ال social media من شخص يفسخ لا، خطوبته لا، ما يطلع يصير. يقول انت لا. كنت هيجي وكنت طالعه ويا فلان لا وانت لا داخل لا ويا عيب. فلان. لا عيب. هذا تصرف عيب؟ لا طبعا. على هسه انا خطيبتك مو؟ قلت لك هسه نتعارك. اي. بس اني ولا فد يوم طلعت قلت هذا يعني واحد اذا يفسخ زعلني. يعني اذا واحد يفسخ خطوبته من بنيه افصل خلاص، ما يصير تم يسوي سناب. الاتفاق فقط. سؤال، يصير يسوي سناب انا فسخت خطوبتي؟ لا، لا، لا. كنت ما اعرف هي خاطبه قبل، او انا فسخت خطوبتي هي طلعت ويا فلان انا ما اعرف قبل. لا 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 لا. هذا لا. رجوله للرجل تعتبريها لا أنت؟ ما يصير يذبح عيب. خطيبته بس هو السابقة؟ إيه، بس هو انا من حكينا هي وياه. مو من الرجولة مو؟ لا طبعا. احكي عيب. بصورة عامة قاعد. بصورة عامة حتى المراة. إيه، مو عيب، مو من عيب. الرجولة. لا، وثاني شيء الجمهور ما له دخل بهاي الاشياء. طبعا. ما يصير هاي مو كل شيء ينعرض على ال social media. زين. ممكن انا اقول احنا يابا ما اتفقنا وسهل رب العالمين امره وامري. وما اتفقنا واحنا كنا احباب واصدقاء، بس قسمه ونصيب. والله صحيح. بس ما يصير اطلع المشاكل ليش فسخنا، يعني حتى ان كان خايني، حتى ولو اني خاينته، حتى لو اني بايقه فلوسه، بايقه فلوسي، ما يصير هذه الامور يعني تتحفظ على صفحة. ان شاء الله القادم اكيد يكون اجمل. شنو القادم اجمل؟ شنو قصدك؟ على الجميع. ها. ما تشوف بس الخير ان شاء الله، ما تشوفون بس الخير داده. اقول لك الكهرباء اليوم شو اخبارها؟ لا تقول الكهرباء. الجو اسمه الصمت. يابا انا 50 درجه يمكن مئوية. احس وزير الكهرباء مل من عندي. شو تناشدين وزير الكهرباء؟ اقول حكومة الكهرباء. مو فقط وزير الكهرباء وانما كل الحكومة. شو نقول لمعمود الكهرباء؟ يعني ما يصير احنا اول شيء 2023. ايوه. يعني احنا الى متى ساعتين؟ عيب عيب، احنا المفروض دولة متقدمة. المفروض؟ يعني طبعا المفروض مو بس هاي، المفروض هاي محلولة من زمان ورايحه وخلصانه. يعني هي ابسط المعيشة الحياة هي الكهرباء. والله صحيح. يعني ما يصير احنا يعني هاي صار هواية، كلش هواية. طبخوها هواية مو؟ 23 سنة ايش قد مو صار لنا؟ اي والله. ما زين، يصير. بعدنا بالدخاخين والجو ملوث مال المولدات، يعني زحمة. انا حتى من احكي اقول شو اخر شيء قلت يعني معقولة الناس بدها تتخرج، وين دا يتخرجون؟ لابد يطلع واحد عراقي مخترع. شنو ما عندنا مخترعين احنا بعد؟ اي والله ذيك المرة حكيت بالسناب وينهم بدا يتخرجون؟ اي والله نريد مخترعين هسه، انا ما اريد بس حل واحد. الكهرباء. اي ما بيها زين. شيء بالعكس. إيه، لو ما كنت عراقية اليوم تحبين تكونين من اي دولة؟ بس تنتمين لفلان دولة. انتمي بأمانة. لكل لا الدول. اختصري. بالامانة دولة معينة تقولين يعني لو ما كنت عراقية لو احب اكون. مثل هاي الدولة. ما اقدر احب المكان الانتمائي طبعا إلي. انا اكيد نحب انتمائنا. ما اقدر اقول له لان ما في مفكرة بيجي موضوع، لان انا اسافر اروح واجي بس اختنق، معناته انا احب القاع اللي انا عايشه بيه. اكيد احنا كنا ولكن هي لو اي دول ارتحتي بيها اكثر؟ اكثر دوله، الصدق الصدق؟ ايه. غير العراق. غير العراق. بامانه. وين وديتني؟ وين حسين؟ قاعد يخابر بالتليفون. اي، ترى يخونك، قاعد يكتب على الواتساب. آه. تركيا حلوه. تركيا حلوه. حلوة ايه. حلوة بس انه ما تختلط. يعني شلون؟ يعني شلون ما تختلط؟ يعني بيها رفاهية حلوه، يعني كل شيء موجود، اكثر ما بيها المنتزهات. يعني شنو ما تختلط؟ يعني ما تختلط ويا اللي موجودين افضل شوي، هم عندهم عنصريه. ايه. الاتراك. ايه شويه. عنصرية على لغتهم ام عنصرية بالتعامل مع الجميع؟ يعني تحكي تركي قصدك؟ إيه يعني ايه يعني يصممون مثلا على اللغة التركية ويكون هو شوية يعرف عربي. وين تلقى اللي طيبين بيهم؟ بالسوق اللي يسموه سوق المسقف، شلون احنا بغداد.